الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل والحاضرون والحاضرات، أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حديثي معكم اليوم: العلم نور والجهل ظلام. أيها المسلمون والمسلمات، أنتم تعرفون معرفة جيدة أن العلم له فضل عظيم، وهو حياة القلوب وشفاء الصدور، وهو الفارق بين الشك واليقين والهدى والضلال. وبالعلم يعرف الإنسان ربه ويعبده ويتميز به الحلال والحرام، وهو أول الوحي في غار حراء، كما قال تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إخواني وأخواتي في الله، وطلب العلم عبادة وفريضة على كل مسلم. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: طلب العلم فريضة على كل مسلم، رواه ابن ماجه في سننه. والعلم صدقة جارية، والعلم هو طريق الوصول إلى الجنة، والعلم صفة من صفات الأنبياء والرسل والمؤمنين، والعلماء ورثة الأنبياء. فعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يبتغي فيه علما سلك الله به طريقا إلى الجنة. وإن الملائكة لتضع أجنحتها رضاء لطالب العلم، وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى يحيطان في الماء. وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. إن العلماء ورثة الأنبياء، إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذ به أخذ بحظ وافر، رواه الترمذي في سننه. أيها الإخوة والأخوات، هيا نقارن بين العلم والمال، أيهما أكثر فائدة؟ العلم خير من المال. العلم يحرسك وأنت تحرس المال، والمال تنقصه النفقة، والعلم يزداد على الإنفاق. معرفة العلم دين يدان به يكسب الإنسان الطاعة في حياته وجميل الثناء بعد وفاته. والعلم حاكم والمال محكوم عليه. إخواني وأخواتي في الله، والعلم نور والجهل ظلام، وله خسارة عظيمة في الدنيا والآخرة، وهو سبب لهلاك الإنسان وفساد المجتمع، فإنه يفسد ولا يصلح، ويخرب ولا يعمر. وبالجهل يكون رفيع النصب وزيعا، وعزيز القوم ذليلا، والمعصية أثر من آثاره وثمرة من ثماره. بل الجهل داء وخيم ومرض وبيل، بينما العلم دواء وشفاء للعليل. فلا يستوي العالم والجاهل، كما لا يستوي الأعمى والبصير، ولا الظلمات ولا النور، ولا الظل ولا الحرور، كما قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وفي الأخير نسأل الله أن يزودنا بالعلم النافع ويجنبنا من الجهل التافه. آمين. رب زدني علما. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.